رغم البعد الجغرافي بين الجزائر وإسرائيل إلا أنها قريبة وحاضرة بقوة في دائرة الاهتمام الإسرائيلي. اقتناص الاستخبارات الجزائرية شبكة تجسس في عمقها الجنوبي هو صد لواحدة من محاولات الاستخبارات الإسرائيلية التغلغل في النسيج الجزائري وضرب وحدته. الأسباب متعددة وممتدة عبر التاريخ بدءا من حرب 73. أليست الجزائر من قضت بقوتها العسكرية على مئات الجنود الإسرائيليين بوصفها ثاني قوة داعمة لمصر؟ آنذاك قال رئيس الأركان الإسرائيلي دافيد أليعازر لوزيرة الأمن الإسرائيلية جولدا ماير إن الخسارة كانت نتيجة الاستهانة والاستهتار بالقوة الجزائرية. اعتقدنا أنهم سيفرون خوفا من عتادنا، لكنهم نصبوا لنا فخا وألحقوا بنا الخسارة. لم يشفي ذلك غليل الرئيس الجزائري هواري بومدين، فقد وضع إسرائيل في قائمة أشد أعدائها، رافعا الشعار التاريخي المحفور في قلب كل جزائري: نحن مع فلسطين ظالمة أو مظلومة. أكمل بعده الرئيس الشادي بن جديد المسار باستقبال زعيم الراحل ياسر عرفات في ثمانينيات القرن الماضي وإعلان قيام الدولة الفلسطينية على أراضي الجزائر عام 88 وتمكين منظمة التحرير الفلسطينية من منصب مراقب في الأمم المتحدة. وتلك شوكة لا تزال عالقة في حق إسرائيل، فبها منعت من تمرير قوانين كثيرة لطمس الحق الفلسطيني على صعود عدة. في الحنق الإسرائيلي على الجزائر أيضا دهاء الدبلوماسية الجزائرية وتملصها من حضور توقيع اتفاقية السلام الإسرائيلية الأردنية عام 94 لتوريطها كطرف عربي مطبع مع إسرائيل، عندما رفض وزير الخارجية الأسبق محمد الصالح دنبري حضور توقيع اتفاق وادي عربة. وظل دنبري الدبلوماسي المحنك عنوان عداء وخصومة للطرف الإسرائيلي في كل الجلسات الدبلوماسية في جنيف. الجزائر مثلت أيضا واحدة من حلقات الوصل بين الأطراف الفلسطينية من خلال استقبال عدد من قيادات الفصائل. أمنيا تتخوف إسرائيل دوما من تطور الترسانة العسكرية الجزائرية وتحاول التلصص على أدق تفاصيلها، فالجزائر تصر على رفض فكرة التطبيع وسط نسيج إقليمي تحاول فيه إسرائيل الدخول إليه، ولا سيما في المغرب عن طريق تطبيع ثقافي، وتونس عن طريق نسج علاقات دينية بطائفة اليهود في جزيرة جربة، وتلتزم فيه مصر باتفاقية كامب ديفيد. على أن الجزائر كشفت بوضوح عن خيار الاصطفافات لديها برفضها تصنيف حزب الله منظمة إرهابية ورفضها الانضمام إلى التحالف العربي لضرب اليمن، مفضلة خط روسيا إيران مركزا تطل من خلاله على سلاح المحور الموجه إلى قلب إسرائيل.